اتكلمنا في بداية الحلقة عن موضوع هذه الفقرة، السوشيال ميديا، أضرارها أخطارها، وليه إحنا بقينا ماشيين في سكة الترند بلا عودة، أو يعني رايحين في السكة دي بشكل بدون أي نوع من أنواع الوعي والانتقائية. مش عايز أضيع وقت الحقيقة في يعني شرح الموضوع، لأنه الموضوع شارح نفسه كتير، لكن حابة أرحب بالدكتورة هالة منصور، أستاذ علم الاجتماع اللي منورانا في الاستوديو. أهلا وسهلا. أهلا بحضرتك السادة المشاهدين. أهلا بحضرتك. عايزة في البداية أعرف من حضرتك ونفهم كده أولا الظاهرة السلبية اللي احنا بنشوفها، واستعرضنا الفيديو بتاع انتش واجري وشفنا يمكن النهارده كمان. عارفه انتش واجري؟ خلاص ما فيش حد طبعا ما فيش حد ما يعرفوش. وبالمناسبه النهارده كمان الفيديو بتاع الاسماعيليه، الزوج اللي ضرب زوجته، وتابعنا القصه دي من كام شهر. النهارده النيابه بالمناسبه يعني قبضت عليه او تحفظت عليه. لا اصله ضربها تاني، ما هو اللي بيضرب مره بيقعد يتضرب على طول، واللي بيضرب مره بيقعد يضرب على طول للاسف. احنا فين كمجتمع من فكره السوشيال ميديا النهارده؟ شوفي حضرتك، هو السوشيال ميديا ووجود الميديا عموما سلاح ذو حدين. يعني ممكن تكون مفيدة جدا لو تم استخدامها بشكل مفيد، وممكن تبقى ضارة جدا ومؤذية جدا لو استخدمت بلا وعي. للأسف هي في ثلاثية كده، لو احنا حطينا الفراغ مع الميديا، مع حب الشهرة، مع ذكاء فطري عالي جدا عند كل قطاعات المجتمع المصري، هيطلع لنا توليفة كده اللي هو ازاي تبقى حاجة مش متوقعة في لحظة معينة، ونبص نلاقيها بقت تاخد مساحة كبيرة جدا. ازاي ان انا ابتدي اشغل او احط كل طاقتي او كل اهتمامي في اشياء قد تبدو ان هي مش مفيدة او غير موصلة لأي نوع من أنواع النتائج الإيجابية، بس الناس عندها فراغ، الناس عندها رغبة في معرفة كل ما هو جديد. ناس بقى تانية بتشتغل على ده ان هي عندها رغبة في الترند، ان هي تبقى ليها وجود، فممكن تخالف مبادئها وتخالف أفكارها وتخالف أي حاجة لمجرد ان هو تطلع بمنطق كده، المثل الشعبي اللذيذ بتاع المصريين بتاع زمان، خالف تعرف. يعني احنا عندنا الأمثال الشعبية هي قوانين اجتماعية قلما تخطئ، فاحنا عندنا المثل الشعبي اللي بيقول خالف تعرف، خليك في الاتجاه عكس الاتجاه هتبان. العربيه اللي ماشيه عكس الاتجاه باينه. ايه اللي حصل؟ ما هو انا قلت لحضرتك فراغ مع طاقه شباب كبيرة جدا غير موظفة بالشكل الجيد، مع بعض النشر السلبيات والشائعات وحاجات كتيرة قوي، مع عدم توحدنا تجاه عدو محدد. مين هو العدو؟ يعني زمان لما كان عندنا احنا بنحارب مين، عارفين مين عدونا، فكنا كل الطاقات السلبية بتتوجه نحو عدو واحد ومحدد. انما لما العدو بدأ يدخل لنا بطرق مستترة ومخفيه، واللي هو بمنطق ان انا معاك بس هو عدو في الاخر يعني، وهو في بعض الاحيان الاشياء دي ما هياش بريئه النوايا، ولا هي اشياء عشوائيه او ملهاش مش منظمه. لا للاسف يعني هي للاسف ما هياش بريئه، للاسف منظمه، للاسف مقصود بيها حاجات تانية كتيره جدا. طب البيئه اللي ممكن تسمح بانه ده ينتشر ايه؟ بيئه الفراغ مع الجهل، مع الرغبة في الشهرة بأي حال من الأحوال، بالإضافة طبعا للتربح. البحث عن التربح. مش حضرتك وده كلام مهم، بس أنا هقول لك مثلا من زاوية تانية، ممكن واحد بيتفرج يقول طب الكلام ده شوية ممكن يكون كبير علينا، ده انا كنت بهزر، ده انا عملت فولو لفلان بضحك، ما هو بيتم استخدامه التيك توك بتاع انتش واجري مثلا، ده عشان ده المثال يعني النهارده انا بهزر. قد تكون البدايه زي ما حضرتك بتقول كده، انتوا يا جماعه هتكبروا الموضوع ليه؟ ده انا بهزر وقلت هزر، هو هي قد تكون البدايه قد تكون البدايه كده. هو بدا بيهزر وبدا انه بيعمل نكته او بيقول حاجه حلوه، بس هناك من يستقطبه بعد شويه ويوظفه بعد شويه من غير ما يبقى دريان. زي الشركات اللي جريت عليه، اللي جريت عليه والده، وبقى خلاص. وهو هنا هيبتدي يتجه من ان هو بيهزر بشكل هو عايز يضحك ويضحك اللي حواليه، لشكل ان هو عايز يكسب من كل اللي حواليه، فيزود في الاتجاه ده. وممكن يبقى هو بيضحك على نفسه، يعني ممكن يدي مساحه للناس ان هو مش بيضحك على كوميديا، ده هو بيضحك على نفسه، بيستخدم نفسه هو الكوميديا مقابل التربح. للاسف يعني هو في حد بيساله في لقاء كده قال لك اصل انا نفسي اتعلم المزيكا وانا بعمل الاصوات دي عشان انا مش لاقي آلة موسيقيه. قال له يعني اي حاجه اي كلام يعني فتغيير بقى الصناعه انه انا فنان اصلا موهوب، وده يعني طبعا زي ما حضرتك قلتي نضحك كمان على نفسنا. بالظبط.
بالظبط، لانه في الاخر بتبقى شخصيات ضحله جدا، ضعيفه الوعي، ضعيفه الثقافه، فجاه بالصدفه بقى لقى نفسه، ناس كتير بتشاهده، بقى نفسه مشهور ولقى نفسه عنده مصدر لاموال كتيره جدا اتخض منها، وربما مش هيعرف يتعامل مع الواقع بالكيفيه المطلوبه، بالاضافه الى انه طبعا في بعض الجهات وبعض الاماكن اللي بتستقطب. طب العمل ايه يا دكتوره؟ يعني النهارده هل احنا التفكير او الدماغ المفروض تروح في سكه رقابه، في سكه يعني نظره ما على المحتوى اللي موجود على السوشيال ميديا، ولا دي مساله ذاتيه مفترض علينا نمارسها كاعلام، كثقافه، كجهات مسؤوله عن تشكيل وعي المجتمع؟ الاتجاه المفروض يكون رايح فين كحل؟ الكل مع بعضه. مفيش مجتمع بلا سيستم، ما ينفعش. ما فيش حاجه اسمها انا هسيب الناس دي لضميرها وبس. الضمائر مش هي حلول للمشاكل كتير، لازم يكون في قانون، لازم يكون في حمايه. قانون شكله ايه القانون؟ معلش، هو الناس هنا برضو بتخاف، وانا برضو هبه اقول لك فكره، اول ما بقول فكره الرقابه اقول لك انتوا كمان هتراقبوا السوشيال ميديا وهتعملوا ايه ايه المشكله؟ ولو ده على السوشيال ميديا ده مش حاصل برضو. اذا ده يعني انا عندي مجتمع، انا عندي مسؤوليه مجتمعيه تجاه هذا المجتمع، عندي مسؤوليه اجتماعيه تجاه هذا النشء، عندي مسؤوليه اجتماعيه تجاه هذه الثقافه، عندي مسؤوليه اجتماعيه لحمايه المجتمع نفسه، لان بتتولد ظواهر خطيره جدا، بتولد مشكلات خطيره جدا بيعاني منها المجتمع كله. مش مطلوب انه تشوه صوره او عقليه او وعي او فكر المصريين بهذا النطاق الواسع تحت مسمى الحريه، وهي ليست حريه، هي همجيه، لان الحريه ليها حدود والحريه مسؤوليه. يعني انت حر ما لم تضر سواء نفسك او الاخرين، انما عندما تتجه لضرر نفسك او لضرر الاخرين او لضرر المجتمع ده المفروض ان في ناس مسؤوله عنه ومحمله بمسؤوليه حمايه النشء وحمايه المجتمع وحمايه الثقافه، لانه في الاخر في مسؤوليه اجتماعيه تجاه كل شيء بيحدث. فاذا انا سبت كل واحد لاختياراته الفرديه وللامزجه الشخصيه، طيب يبقى انا ليه بحاسب بقى الناس اللي بتاخد مخدرات؟ ليه بحاسب الناس اللي بتلجأ للدعاره؟ ليه بحاسب الناس اللي بتنحرف؟ ما انا في الحاله دي هقول كل واحد حر يعمل اللي هو عايزه، لكن هناك اضرار لا يمكن يكون معاها منطق الحريه، ولكن هي ضاره بالشخص كانسان وضاره بالمجتمع وضاره بالبيئه المحيطه به، سواء كانت اسرته او المتعاملين معاه او المجتمع بشكل عام، وضرب سمعه المجتمع واخلاقياته وقيمه وعاداته وتقاليده، ولا بد ان احنا نحمي ده كله. يعني ده توعدينا لازم يكون نقاش حلقتنا القادمه او فقره جايه مع حضرتك تحديدا ازاي نحدد الشعر او الحد الفاصل بين الحريه الشخصيه وبين الاضرار بالمجتمع.